السلام عليكم خوتي، ما تنساوش ديروا j'aime و abonner هكذا باش كل ما يخرج جديد يوصلكم وما تبقاوش تحوسوا عليه. إذا عجبك الفيديو ما تنساش دير j'aime، تزيد معاه commentaire هكذا باش يوصلكم الجديد.